الذي يعلم السر وأخفى، له الحمد في الآخرة والأولى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لربنا الأسماء الحسنى، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله المجتبى، وعلى آله وصحبه ومن بهديه اقتدى. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. عباد الله، إنكم في أيام من أشهر الحج ومن أيام الأشهر الحرم، فمن كان حاجاً فليحمد الله على توفيق الله له أن يسر له الأسباب لأداء الحج، فليلزم نفسه بما أرشده إليه القرآن الكريم. قال الله تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وفي الحديث: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وعلى الحاج أن يتحرى في حجه السنة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: خذوا عني مناسككم. وليسأل الحاج أهل العلم الذين تصدر عنهم الفتوى ويوثق بعلمهم ويعرفون ويعلمون مناسك الحج. ليسأل الحاج أهل العلم عن تفاصيل أحكام الحج ليستوفي أعماله وليفوز بالقبول. وعلى الحاج أن يبذل الخير ويكف شره وأذيته عن المسلمين. ومن لم يقدر